ये है इजाज़ी ऑफिशियल। यहाँ आपको हमदो नात और तकारी देखने को मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी वमा नु'लिन वमा यख्फा अला अल्लाहि मिन शैइन फिल अर्दि वला फिस समा। ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي
الحساب. صدق الله العظيم. سمعنا عزيز حسن عدنان سليمان बच्चों को लागू नहीं क्यों वकास अजीज